احنا شوية مرتبطين بفرنسا. Oui. وفرنسا هما اللي هاد الصوالح شغل يحاربوهم ويكافحوهم. بصح les pays anglo-saxons كيما امريكا كيما الانجليز يحترموا الديانات. هذه ماشي حاجة تشوكي، هذه تسيد ديرها في فرنسا يقاري كاميو تاع les CRS يرفدوا كاع الناس. في امريكا ولا في الانجليز تلقى بوليسي متحجب، تلقى هاد صوالح normal. Exactement. ومنها ثاني بينا بلي الديانة تاعنا c'est كيما قلت انت l'amour، la paix.